पाकिस्तानी पाकिस्तानी ابن سويل نذر بن بلي ابن سويل يا مقصوني بالله شيئون له قول بغدادي كموت موسى بن جعفر شيئون يا مزدم سے انتظار يوت امام مكم ميوم يوم سدر وجا سكيري امام شخص الزرق بمتهم فون انتظاري دوا قبينو من ديتي قابل سلو هم شكهير شيئون امام لبنو ليه غريب بغداد ليه غريب بغداد شيخ الفوق يعني جنازونا تابونا تبيها جنازونا تابونا تبيها أما يري أبو جوسين شلت سيكا ولا ريجاني أبو corazón mi ser.